هادو هما المعلومات اللي عندي البنات. بالنسبه جاوبتكم الناس اللي كانوا باغيين يكونوا هنايا ماتر اي ماتريس اون فرانس. جاوبتكم على الصالير، على لي كونديسيون، على شنو كيطلبوا كوم ديبلوم، على تقدروا ديوها افيك ناسيوناليتي اس100، وهضرت لكم على الكونكور. بالنسبه للبنات باغيين يكونوا بروف والداي بيان سور هذا الفيديو غادي فيه حتى الداي اللي باغيين يكونوا بروف اون فرانس. السلام عليكم زاكتيف مرحبا بكم فيديو جديد على قناتي وقناتكم اكتيف موم. فيديو ديال اليوم غادي يكون واحد الجواب على الاسئله ديالكم. بزاف البنات كيصيفطوا لي في الخاص على الانستغرام لا على اليوتيوب كيقولوا لي هضري لنا على كيفاش نديرو بروف هنايا اون فرانس باش تكون انستيتيتريس ولا انستيتوتور هنايا اون فرانس بروف يعني. وكاين بزاف البنات كيقولوا لي عندنا باك بلس 3 باك بلس 5 شنو غنديرو به، سواء جبتوه من البلاد درتو له هنايا ايكيفالون سي المهم ايكيفالون عن ديبلوم هنايا باك بلس 3 ولا باك بلس 5 اون فرانس، شنو غادي ديرو به. اليوم انا غنهضر لكم البنات كيفاش تكونوا هنايا بروف لي زيكول فرنسا، يعني سواء في ايكول بريفي ولا في ايكول ديتا. انا غنهضر لكم على كيفاش تكونوا بروف هنايا اون فرانس. هنايا غادي نبداو الفيديو غنكسبليكي لكم، بقاو حتى لاخر الفيديو الا بغيتو تستافدوا. غنهضر على دو كا ما كيتشابهوش. الا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك الاشتراك البارطاج الفيديو البنات وتفعلوا الجرس سورتو باش يوصلكم كل جديد. اول حاجه باش نكونوا هنايا بروف فرنسا غادي نهضر لكم على الكا الاولى. كاين دو كا. الكا الاولى وهي خص يكون عندك اون ليسونس كي فالابل اون فرانس كي كوفو ان باك بلس 3 اون فرانس، يعني واخا تكوني جبتيها من بلادك خصها تكون كتسوا باك بلس 3 اون فرانس اذا درتي لها ليكيفالونس، ولا تكوني خديتيها هنايا اون ليسونس يعني يكون عندك باك بلس 3 ولا ماستر باك بلس 5 ولا بلس. هنايا باش دوزي الكونكور دي انستيتوتور دي بروف هنايا فرنسا، يعني كيكون واحد اليوم هما شوفوا في الانترنت كتكون اون دات باش كتسجلوا الكونكور وكدوزو. فوالا هذه هي الكا الاولى. بارابور صالير تو سا البنات كيختلف من ديبارتمون لاخر داكشي. المهم بالنسبه لحساب الدبلوم ديالكم خصكم ديروا لانسكريبسيون على حساب الديبارتمون اللي نتوما ساكنين فيه، وابخي غيجي وقت الكونكور غتمشيو دوزو الكونكور نورمال. بيان سور خصكم تكونوا بريباري، خصكم يكون عندكم ان بون نيفو دو فرونسي، يعني هذه حاجه ضروريه خص يكون عندكم ان بون نيفو دو فرونسي باش دوزو الكونكور. الكونكور كيطلبوا الناسيوناليتي. بالنسبه للبنات اللي غيسوني واش كيطلبوا الناسيوناليتي فرونسيز ولا لا، البنات خصكم ضروري تكون عندكم لا ناسيوناليتي فرونسيز الا بغيتو تخدموا بروف في لي زيكول هنا اون فرانس. الوغ الكا الاول الا ملي غدوزي الكونكور غادي تنجحي فيه وغادي تدخلي تخدمي غادي تكون عندك ستاتيو نتاع فونكسيونير. اون فوا كدوزي الكونكور وتنجحي فيه كيكون عندك ان ستاتيو تيتولير فونكسيونير افيك ليدوكاسيون ناسيونال، كتكوني بروف مع ليدوكاسيون ناسيونال افيك ستاتيو فونكسيونير. دابا هنايا غادي نهضر على الكا الثاني. الكا الثاني البنات هو كيفاش تخدمي انستيتيتريس اون فرانس كوم كونتراكتويال، يعني كونتراكتويال غادي تخدمي بالكونترا اون سي دي دي بحال اللي غادي نقولوا ما ماسترش ماشي سي اون سي دي اي. كيكون عندكم اون ليسونس فالابل اون فرانس ولا ان ماستر ولا اون ليسونس ولا بلوس بيان سور. وكتكونوا كتدفعوا سوا باغ بول امبلوا سوا في لي سيت انترنت كتلقاو لي زوفر سوا سوفون كيحطوهم حيت هي غران مونك نتاع لي بوست هنايا في سورتو في الجهه نتاع باري ولا ريجيون. سينو عندهم فريمون واحد الخصاص كبير بالنسبه لي بروف، يعني اما كدوزو على بول امبلوا يا اما كتشوفوا البنات لي زوفر اللي كيكونوا في سيت انترنت، سينو دي فوا كتدخلوا لو سيت نتاع دي اس دي ان ولا نتاع ليدوكاسيون ناسيونال كيكونوا حاطين دي زوفر نتاع اللي بغا يخدم بروف مع ليدوكاسيون ناسيونال. هنايا هاد الكات الثانيه البنات بلا كونكور بلا والو، ماشي بالضروره تكون عندكم ناسيوناليتي فرونسيز وتقدروا تخدموا. لي كونديسيون هو يكون عندكم سوا ان باك بلس 3 اون ليسونس فالابل اون فرانس ولا ان ماستر ولا بيان سور بلوس. ما كدوزو لا بكونكور لا والو، كاين عندكم ان اونتروتيان كتدفعوا سميتو لوفر الى قبلوكم بارابور السي في ديالكم ولا دي موتيفاسيون ديالكم والسي في. داك الساعه كيكون عندكم ان انتروتيان افيك لو ديريكتور ديكول. هنايا كنهضر لكم على بيان سور ايدوكاسيون ناسيونال البنات ماشي بريفي، والبريفي سا سباس بريسك لا ميم شوز البنات، يعني غير كتدفعوا داك الساعه كتشوفوا نتوما لي زوفر و اون فوا كيديو سي سا سباس بيان افيك لو ديريكتور ديتابيسمون كيهضر معاكم كيفهمكم بزاف د الحوايج. ابخي سي تو فا بيان راكم كديروا ان اوتر اونتروتيان مع الدي اس دي ان ولا واحد البيرو كيكون مختص بهذا الشيء ديال الريكروتمون كيكون تابع ليدوكاسيون ناسيونال دي اس دي ان. فوالا البنات سي تو فا بيان، وهذا الشيء كيهضروا عليكم بزاف د الشروط، كيشرطوا عليكم بزاف ديال الشروط وكتكونوا افيك كتسنيو سي دي دي ولا حنا غنقولوا كونتراكتويال ديتا
يعني كديروا لي رومبلاسمون الا كان شي بروف مريض ولا شي بروف مشات تولاد ولا كاين اغي مالادي ولا شي حاجه الا احتاجوكم كيعيطوا عليكم بيان سور. صافي هاد لافونتاج نتاع هاد تخدموا بروف كونتراكتويال البنات، سي فري كو كتكونوا خدامين غير بلي كونطرا اي تو سا، مي سوفون عندهم البوزوان، سوفون كيعيطوا عليكم. لو سول انكونفينيون هما كيكونوا بزاف لي ديبلاسمون، يعني تحطوا باغ تقدروا ديروا هنا 2 جور هنا 3 جور هنا 1 سيمين، فهمتوني؟ يعني ماشي بالضروره غادي ديروا توت لا سيمين في جهه وحده ولا تو لو موا، سوف الا كيكون عندهم داك البوزوان باغ ان بروف الي ابسون ولا الي ابسونت بوندون ان موا ولا كتا ولا شي على شي ماد ولا الله يستر اكسيدون دو ترافاي ولا ماتيريتي ولا شي حاجه، ديك الساعه كتكون داك لا بيريود كامل سيتو بيان كتبقاو معوضينها حتى كتسالي ديك الساعه كيصيفطوكم في ايكول اخرى. فوالا لافونتاج البنات اللي بغيت نقول لكم. لانكونفينيون هو هذا اللي هضرت لكم عليه، هو لي ديبلاسمون. السالير كيبدا ب 1700 يورو، يعني كيبدا ابارتيغ دو 1700 يورو على حسب كيختلف غير شويه اون فيت لي كريتير، سينو كيبدا ابارتيغ دو 1700 يورو. لو غران افونتاج نتاع هاد الخدمه بالزوينه انكم تخدموا كونتراكتويال البنات، هي ابخي الا بغيتو دوزو فونكسيونير كدوزو مع كونكور انترن، ما كدوزوش مع كونكور اكسترن بالنسبه للناس كاملين. نو، هما كيحسبوا لكم داك ليكسبيريونس اللي عندكم نتاع كونتراكتويال كيحسبوها لكم وكدوزو مع لي زانترن، يعني على الناس اللي ديجا خدامين بروف ولا. وبيان سور نتوما ما كتختاروش البنات لا في فونكسيونير، يعني دوزتو الكونكور ودخلتو فونكسيونير، ولا دخلتو كونتراكتويال بلي كونطرا، ما كتختاروش واش بغيتو تخدموا في الماتيرنيل ولا اليمونتير ولا كوليج ولا شي حاجه. نو، هما كيحددوا فين عندهم البوزوان، يعني ماشي نتوما اللي كتختاروا. بوتيتر كيكون ان سوي في الدوسي كتعمروا ان سوي، مي كياخذوا اون كونسيديراسيون، مي كيشوفوا هما على حساب البوزوان ديالهم. فوالا هنايا كنتمنى انني نكون جاوبتكم على السؤال ديالكم بالنسبه للبنات اللي عندهم باغيين يكونوا بروف والداي. بيان سور هذا الفيديو غادي في حتى الداي اللي باغيين يكونوا بروف اون فرانس، يعني الا عندكم الناسيوناليتي تقدروا دوزوا الكونكور البنات وتدخلوا فونكسيونير ديتا تيتولير كوم ان بروف ولا ميتر ولا ميتريس. فوالا سينو الا ما عندكمش الناسيوناليتي كدوزو كوم كونتراكتويال. وكاين اللي عندهم الناسيوناليتي ما باغيينش يدوزو الكونكور ولا جو سي با موا ولا ما نجحوش في الكونكور وبغاو يخدموا كوميم بروف في لي زيكول وكيدوزو كوم كونتراكتويال، كيسنيو معاكم الكونطرا. داك الساعه سواء كتكون ان نون سواء كل ما شنو. وانا هضرت لكم على الصالير، قلت لكم ها شحال كيبدا الصالير. ولافونتاج قلت لكم هو انكم ابخي ملي كتبغيو دوزو الكونكور غادي ديروا ان كونكور انترن الا كنتو ديجا خدمتو كوم كونتراكتويال مع ليدوكاسيون ناسيونال. فوالا البنات مع ليدوكاسيون ناسيونال هذا هو لافونتاج اللي كيكون عندكم. اما الا كنتو يعني بور لو كونتراكتويال البنات، بور باش تكون كونتراكتويال كوم بروف ولا ماتر ولا ماتريس، ما هما ماشي شغلهم تكونوا من اي ناسيوناليتي بغيتو، المهم انكم تنجحوا في هذاك لونتروتيان. و فوالا ويكون عندكم ان بون نيفو دو فرونسي بيان سور اكري اي اورال، ما يكونش عندكم بزاف لي فوت دورتوغراف وداك الشيء. وبيان سور كيكون عندكم ان باك بلس 3 ولا باك بلس 5 باش كدوزو. بيان سور il faut aimer الميتيي البنات، خص تكونوا كتبغيو ما تكونوا مع الداي. il faut aimer الميتيي، il faut savoir كيكون عندكم قدامكم واحد من 20 حتى ل 25 اليف، يعني ومالوغوزمون ما كتكونوش فورمي. بالنسبه للناس اللي غيدوزو بار كونكور وي كتكونوا فورمي ابري كدوزو بار لي كوم ستاجيير بار ليكول دي ميتر ميتريس. اما بالنسبه للناس اللي كيكونوا افيك كونتراكتويال سواء عندكم ليكسبيريونس سواء ما عندكمش ليكسبيريونس، مالوغوزمون كتكون اون فورماسيون دو ان جور في الديبي فاش كتسنيو معاهم الكونطرا. و ابري با سي ا فو دو فوار، سي ا فو فريمون تولفوا بلا كلاس. il faut gérer بزاف د الحوايج، il faut vraiment aimer الميتيي ويكون عندكم كوميم دي كونيسونس في هذا الدومين. سينو تقدروا تبداو سون كونيسونس، مي il faut vraiment gérer البنات، سواء كنتو في ايكول ماتيرنيل سواء كنتو في اليمونتير سواء كنتو في كوليج سواء في ليسي. بيان سور بالنسبه للناس اللي باغيين ابخي دوزو كونكور ويكونوا فونكسيونير ولا تيتولير، الا خدمتو كونتراكتويال ما نجحتوش في الكونكور وكنتو خدامين كونتراكتويال سا فو بيرمي دو فوار اون فيت سور تيران كي داير الميتيي. يعني ابخي شحال من وحده انا كنعرفها ولا واحد جاو خدموا كونتراكتويال بروف ابخي ما عجبتهمش لي ميتيي، يعني ابخي الكونطرا الاول ولا الثاني ابخي ما عجبتهمش قالوا نون فو با اتر بروف. يعني شافوا كي داير الميتيي فريمون البنات الميتيي ماشي ساهل بحال اللي كتشوفوا بحال اللي كتصواو. يا بوكو طرافاي ديغيير سوا في لا كلاس سوا ملي كتدخلوا للدار. يعني اللي عنده الوليدات الله يحسن العوان ماشي ساهله دي تو، كاين اون بريباراسيون ديغيير، كاين اون ريداكسيون، كاين خصك تفكري بيان سور هادشي مع الوقت كيولي اون هابيتود. مي في الاول خصك تفكري كيفاش غادي تبريزونتي بزاف الحوايج للوليدات فيه بزاف. يعني سي ان طرافاي il faut aimer الميتيي، il faut avoir un bon niveau de français
و il faut vraiment avoir la patience avec الوليدات سورتو الا كنتو في الماتيرنال البنات ولا ان بتي بو في الاليمونتير و il faut gérer la classe. هذه هي اللي صعيبه فيها يعني سي با ايفيدون دو تو بحال اللي كتصواو صوفي الا كنتو كيعجبكم الدومين. هادشي اللي غنقدر نقول لكم. هادو هما المعلومات اللي عندي البنات بالنسبه جاوبتكم الناس اللي كانوا باغيين يكونوا هنايا ماتر اي ماتريس اون فرانس. جاوبتكم على الصالير على لي كونديسيون على شنو كيطلبوا كوم ديبلوم على تقداو ديوها افيك ناسيوناليتي اس100 وهضرت لكم على الكونكور. كنتمنى ان نكون فتكم واخا غير شويه. فوالا هنا غنوصل معكم لاخر الفيديو. غنشكركم على المتابعه. كنتمنى يكون فاتكم الفيديو. اي سؤال عندكم اجيو عندي في الخاص على الانستغرام ولا خليوه تحت الكومونتير. الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش باللايك الاشتراك البارطاج وتفعيل الجرس سورتو اللايكات والبارطاج الفيديو باش يوصل لعدد بزاف ديال الناس ويستافدوا. كنقول لكم تهلاو في راسكم ا تري بيانتو ان شاء الله.